عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب وبنات، اليوم راح مثل ما مكتوب على الفيديو، اليوم راح نعرفكم شلون تربحون من هذا التطبيق ABBNIN ابب نانو، ابب نانو. هذا الفيديو، هذا التطبيق راح اعلمكم شلون تربحون من عنده بطاقة جوجل واشياء هواية. يعني هو تطبيق كلش مفيد، يعني اني اول مرة استخدمه بس شفت بس هم مفيد، وقبل كنت استخدمه وفادني هواي، ويستعمل Clash of Clans، يعني اقدر اشتري بطاقات Clash of Clans، بطاقات الجوجل مالتها. اوقف الفيديو شوية عمود ما نتأخر. شباب، بس ايش يسمونه، ربحت 400 نقطة من نانوز. okay، صار عندي 10,805، هاي مكتوب فوق يا شباب. بس هذين البطاقات مال جوجل، يعني مثل ما تعرفون بطاقة جوجل وما ادري شنو، وهاي الدول اللي تختار، مثلا انت بأي دولة تختارها، بس العراق هنا ما موجود، ما اعرف ليش، فقط الدول الأجنبية. نحن مختارين أمريكا. هسه هذه البطاقات اللي قاعد ادور بيها، مثل ما تشوفون هذه البطاقات امازون، اما هاي مال جوجل فهاي تخص Clash Royale، Minecraft، Clash of Clans و Hay Day وهواية العاب انترنت. اما ذي الباقيات ما اعرف، هاي جوا، اما هاي مال Xbox، هاي مال GTA، هاي مال فيفا، هاي هم مال فيفا، هاي فيفا 17، هاي 16، هاي مثل ما اعرف شنو هاي اللعبة، هاي بي بي، مثل تعرفون كل تطبيقات، وهاي ما فهمت. خلينا نصعد فوق ونشوف هاي برنامج. هاي ال10,000 كل ما تزداد راح تربحون. مثلا هاي بيش 10 دولارات؟ ب160,000. أنا جد عندي 10,800. أول شي لازم تدخلون حسابكم بالبرنامج، هو كلش سهل. تدخلون حسابكم بالبرنامج، من تدخلون حسابكم بالبرنامج راح يعطيك 10,004، وبعدين تزيدها، مثل تدخل كود، الكود ما تقدر تدخل إلا يصير عندك 15,000. شوفوا شباب، هذا الكود مالتي كتبوه عندكم، هذا يفيدكم، راح تربحون 2500 من عنده كل ما تحطونه. والانستغرام هاي من تنزل يعطيك 50 نقطة. خلينا نرجع هنا، هنا تكتبون الكود على هاي enter enter، اي، ومن هنا ها اكو بعد عدة طرق عم تربحون نقاط، هي تنزلون العاب او هاي منها تباعون فيديوهات، هاي منها من تباعون هذا الفيديو يعطيك 5 نقاط. اكو غير شي، مثلا تنزيل تطبيقات. هسه شباب راح اشوفكم شلون التطبيقات. نزلوا هذا البرنامج، هذا برنامج مفيد، برنامج هولا، برنامج هولا. تدخلون على البرنامج، تعدلون البرنامج، ومثل ما تعرفون هسه هذا البرنامج ابيب نانا، هذا البرنامج ابيب نانا. انا ليش دخلت على هذا البرنامج؟ عمود اسوي برنامج ابيب نانا مثلا امريكي او يمكن انا ايش تعلمت. هسه نفتح، هاي تنفتح. هسه يكتب لي حاول هولا انشاء اتصال في بي المتابعة، فنكتب راح تطبيق اتصال. اثق في هذا، لازم تكتبون اثق في هذا، لان البرنامج ما بي شي ومفيد جدا. اكو برنامج ثاني بدال هذا، بي سايفون، اعتقد اغلبكم تعرفونه. هسه انتظر، راح اقطع الفيديو شوية عمود. هسه شباب دخلنا على البرنامج، هسه هذا البرنامج يعني ماكو شي مختلف. ندخل هنا هسه شباب TET. من دخلنا على البرنامج وفتحنا ابيب نانا، ابيب نانا هذول التطبيقات يعطينك نقاط كل ما تنزل تطبيق. لازم اول شي تسوي، تقول لي امريكي راح تطول، راح اسويها بغير حلقة، راح اسوي حلقة جديدة نتعلمكم كيف تسوون سوق بلاي امريكي. هاي تطبيقات شباب. وما تنسون يعطيك هسه، بس الانترنت ضعيف شوية، قوي مو ضعيف، ما ادري ليش ما يفتح التطبيقات. راح يكتب لك على كل تطبيق ويكتب لك كم تربح نقاط من عنده. شباب، هذا الكود مالتي لازم تدخلونه يفيدكم. انستغرام مثلا تنزلونه. شباب، هذين التطبيقات هاي راح تربحون من عندهن، كل ما تنزلون تطبيق يعطيك نقاط. شباب، هاي بطاقة جوجل هاي إذا صار عندك 160,000 نقطة دوس على هاي مال 10 دولار، تكتب ايميلك. تربح. معكم شباب، إذا افتهمتوا الطريقة كل زين. إلى اللقاء شباب. راح أسوي فيديو جديد كيفية تجعل سوق بلاي أمريكي. راح أسوي لكم تطبيق برنامج هولا هم سهل كيفية تهكيرها، فراح أسوي بغير برنامج، بغير فيديو. مع السلامة معكم. أرجو منكم الاشتراك في قناتي، هذا فضلا وليس أمرا، و like. ما هذا صار البرنامج، هسه أشوف. إلى اللقاء.